بسم الله. السلام عليكم. اليوم غادي نديرو لكم ان شاء الله البايلة، او ما كان يعرف عند الاندلسيين بالبقايا. غنحتاجو فواكه البحر بجميع الانواع ديالها. غنحتاجو الفلفلة حمراء مقطعة، شوية ديال القرعة خضراء، القوق. غنحتاجو القزبر والمعدنوس. غنحتاجو التحميرة، الخرقوم، الابزار البيض، الابزار الكحل، السكينجبير. وغنحتاجو الثومة بودر. ونحتاجو الملحة وواحد الكاس ديال الزيت. المقادير غادي يكون عندنا 3 ديال الزلافات ديال الروز الوجبة ديال 10 ديال الناس. وغادي نحتاجو كذلك المقلة كبيرة من هذا النوع، لأن الروز كيبغي يطيب وهو مرتاح، زعما ماشي مزاحم. الا كان مزاحم غادي يتعجن. خصو يكون في واحد الطنجرة عريضة وشوية. على بركة الله غادي نبداو دابا نشدو هاد الكاس ديال الزيت العود، هو اللي غادي نقليو. اول حاجة غادي نقليوها هي الفلفلة الحمراء وهاد الخضار هادو، هما الاولين غادي نقليوهم. عاد من بعد غادي نقليو الكروفيت و جميع انواع فواكه البحر اللي عندنا. ومن بعد غادي نحيدو هادشي كامل، نديروه في شي طبسيل ونقليوه روز باش يتطلق، باش يتفرق على بعضياتو. هاد الاكلات كيفكروني بمرحوم برقاش الله يرحمه مسكين، اللي كان كيدير اكلات غاليه بزاف، ولكن هذه ماشي غاليه بزاف، هذه في متناول، تقدر في المتناول ديال الجميع. بحال هاد التخليطه هذه ديال الحوت ما طاحتش بزاف، طاحت ب 40 درهم تقريبا، ماشي غاليه. ماشي بحال برقاش الله يرحمه مسكين كان كيعطينا داك، ولكن كان كيدوي مع اصحاب الذوق الرفيع. اما الشاف موحى هذاك عالم اخر هذاك. المهم على ما يغلى الزيت ان شاء الله غنبداو بالخضار، القوق، الفلفله حمراء، القرعه، واحد شويه ديال الخيزو. اي حاجه ما كياكلوهاش الدراري خصها تدوز في هاد لابايلا. لابايلا الاصل ديالها كما قلنا ديال الناس ديال الاندلس، وكانوا كتسمى بالبقايا. اي حاجه شاطت كانوا كيقليوها وكيزيدوا عليها الروز، ولكن دابا اختصوا بها الشعب الاسباني، وهي الاكله المفضله عندهم، او الاكله الرسميه، بحال اللي عندنا حنا في الكسكسو. عندنا كذلك نسيت، عندنا القزبور والمعدنوس، وعندنا ورقه سيدنا موسى. هو القزبور والمعدنوس دائما كنخليوه هو الاخر، باش كيبقى حافظ على داك النسمه ديالو، ويبقى محافظ على الفيتامينات. جاوني شي كومونتيرات من جميله خمسه كيقول لك القزبور داك الشيء خصو يدار في الاول، ولكن لا، القزبور دائما خصو يدار في الاخر. والناس ديال كندا والانجليز راه عارفين هاد القضيه هادي، لان الفوائد ديال القزبور والمعدنوس الا مشات تطبخ بزاف كتضيع منه. عندنا كذلك مطيشه مطحونه، ديال مطيشه مطحونه. الا عندك واحد جوج ولا 3 ديال المطيشات حكم مزيان، ولكن حنا مادام كتباع مصوبه ناضيه نستغلوا هاد الفرصه ديال تحيد عندنا تماره ديال داك الطحنها وداكشي. الزيت هي بدات كتسخن، اذا غادي نديرو هاد الخضار هادي كامله. التقله نحركو بهادي ديال العود باش ما تجرحش لينا المقله، لان راه غاليه شويه. هاد المقله هادي راه كدير واحد 20 اورو تقريبا، اذا خصنا نحافظو عليها. هاد القوق هذا راني ما قطعتوش على جوج ولا على 3، ولكن من الاحسن ملي غيطيب غنقطعو باش ياكلوه الدراري، لان الحوايج اللي ما كياكلوهاش الدراري تحاول دوزها لهم هنا قطعه صغيره. المهم ها هو هادشي ديالنا راه كيتقلى مزيان. والناس اللي عاشوا معنا في فالنسيا ومنهم السي بن جلون نور الدين راه كيعرف المذاق كيفاش كيجي. ولا هذوك الناس اللي كانوا معنا منير، ولا الاخ ديالو منير بن جلون، كانوا كيمشيو يخدموا ويجيو يلقاو الماكله واجده، راه كيعرفوا اللذه والمذاق ديال الماكله اللي كنديرو. من بعد ما تقلى غادي نحيدوه دابا، نحطوه في واحد الطبيسيل
دابا من بعد ما خوينا المقله من الفلفله وداك الخضار، غادي ندوزو للماريسكو او فواكه البحر. التقلاة حتى هي. هادوك الناس اللي كلاو وشربوا معنا قديم، ما شفنا ما عندكم لا جيم لا والو. لا جيم لا، الله يعطيك الصحة. ايوا المهم دابا ها هو فواكه البحر خلا الطياب، غنحاولو نحيدوها حتى هي. بابا الطباسيل هذا هو دخل الطياب دابا مزيان. الخضيره راه عندنا تماك. هاد المريقه هادي حتى هي غادي نديروها بوحدها. احنا حيدنا دابا المريقه، حيدنا الحوت. ها المريقه ها هي. غادي نزيدو واحد نص كاس ديال الزيت ديال العود بطبيعه الحال. زيت العود راه هنا رخيص. وغادي نديرو الروز يتقلى. انا غادي ندير 3 من هاد الزليفات. دابا كنحمر الروز، ضروري خصو يتحمر باش ما كيلصقش وما كيتعجنش. ملي كنحمروه بحال هكا كيبقى كل حبه بوحدها، كيجينا عجيب. انا درت 3 ديال الزليف ديال الروز. خصني ندير 9 ديال الزليف ديال الماء. ما خصناش نكثروا الماء باش ما يجيناش ميه بزاف ويطيب لينا، ما يطيبش معجن. كل زلافه ديال الروز كتساوي 2.5 ديال الماء باش كيجينا قد الطياب قد الماء ملي كيمشي. حنا كنتسناو دابا الروز ديالنا يتحمر واحد شويه. ملي كنحسو بان الروز ولا عندنا مذهب، ها هو بدا كياخد اللون ديالو ضوغي، اول حاجه غادي نضيفو ليه مطيشه. الا كانت عندك مطيشه محكوكه او مشريه. ها هو دابا خدا اللون ديالو ضوغي، ما خصوش يتحرق. ها هو اللوين ديالو مذهب. انا غادي نزيدو، اول ما غنزيدو المطيشه. من بعد ما درنا مطيشه تحمرات، عندنا دابا مطيشه مزيان. ها هي غنبداو نضيفو دابا العطريه ديالنا، التوابل. هادي ديال البزار البيض، بواحد زليبه ديال الماء. باش ما تلصقش لينا داك العطريه. درنا ليه بزار البيض، نزيدو واحد شويه. هادي تومه بودر ربعه. التومه هي.
المهم نكملوا على العطريه ديالنا. هذه التحميره، الكمون. هذا شنو هو؟ السكينجبير. الابزار الكحل وشويه ديال الخرقوم. خلطوا مزيان دابا باش تدخل العطريه مع بعضياتها، لان من بعد غادي نديروا الماء الكافي باش طيب. نضيفوا واحد شويه ديال الملون، شويه. دابا العطريه كلها دخلت مع بعضياتها مع الغوز، نحسوا بها دخلت مزيان العطريه. ودابا غادي نزيدو واحد شويه ديال الملحه على حسب الذوق ديال اي واحد. دابا راني درت 3 ديال الزلايف ديال الماء. دابا غادي نزيد الرابعه. نزيد الرابعه دابا، ها هي. باقي ليا 5 ديال الزلايف اخرين. انا غادي وكنقليه وما كنديرش الماء كله في دقه واحده. بدات 4، دابا غنزيد 5 في دقه واحده. بعد ما درت هاد 4 هادي غادي نجيو لداك الخضيره، الفلفله الحمراء والقريعه والقوق وخيزو ونضيفوهم. هما ضافو. ايوا المهم دابا درنا، غادي نزيدو دابا ماريسكو فواكه البحر. تقلى مزيان، ها هي. غادي نضيفو ليهم واحد 2 ديال الحارات في الجناب، لحقاش انا كيعجبني الحار في الجناب ليه، باش اللي ما كياكلش الحار ها بلاصتو باش ما يطلقش. من بعد غادي نديرو الزلافه الخامسه، نخليو هادشي يتقلى مزيان عاوتاني. الحار ديالي انا راه هو تماك. السي بنجلون نوض دينا، جي زيد مرحبا بك، اجي تغدى معنا. مرحبا بك اودي السي بنجلون. ايوا دابا غادي نزيدو الزليفه السادسه. عندنا 3 ديال الزليفات. غادي نجيو لهاداك ورقه ديال سيدنا موسى والقزبر والمعدنوس. ها هو القزبر والمعدنوس. طياب الحوت كيبغي القزبر والمعدنوس، التحميره، الكمون. ها ورقه سيدنا موسى كتعطي واحد اللذه مزيانه. غادي نتقلى واحد شويه. باقي لنا 3 ديال الزليفات، وباقي لنا واحد الزليفه ديال المرقه اللي ها هي كتشهي. انا المهم راني زدت 3 ديال الزليفات ديالنا. ودابا غادي نزيد الزليفه ديال المريقه، ها هي ديال الحوت، ها هي. دابا 5 ديال الدقائق غادي تكون عندنا واجده ان شاء الله. هادي الا بغيتي تاكلها في شي ريستورا ولا شي حاجه ب 500 درهم، 50 اورو. وعند الحاج فريد طالعه القضيه 60 درهم. هذاك الشيء اش كنقول لك، هذيك اللي في كندا ولا هذيك اللي في الامريكان ولا اللي في كوريا ولا اللي في السطات ولا سباته ولا في خريبكا ولا في الطاليان، صحاب الطاليان تا هما ما يبقاوش تاكلوا ماكله الزنقه. ها هي القضيه طالعه
ب6 أورو، 60 درهم مغربية. إلا كليتيها في الزنقة الطبسيل الواحد كيحسبوه لك ب10 أورو. هيا في خاطر السي بن جلون منير وبن جلون نور الدين والحاجة أنيسة والحاج عبد الحق. شهية طيبة. ايوا الروز ديالنا هو غادي كيطيب، ساعة ساعة كنحرك باش ميلصقش ليا في المقلة، ونقص شوية من البوطة باش تزيد يطيب على خاطرو، ولكن هو راه طاب. دابا كنستناو ينشف من الماء. ايوا شتا داك الناس ديال فرنسا شفتهم كي جاكم الدجاج محمر السياسي ليكليزي داك النهار، ما درتي لينا لا الجيم لا حتى حاجة. ايوا البايلا ديالنا هي وجدات. بالنسبة للإنسان اللي دار الماء قليل وشاف بأن الماء نشف ليه، يغطيها بالبابي ألومنيوم وهي يطيب. وقلنا اللي ما طابش ليها الروز ونشف ليها الماء، تغطي بالبابي ألومنيوم، طفي البوطة وتغطي بابي ألومنيوم، غادي يرجع عليه داك السخونية وغادي يطيب لاغاسو. شاهية طيبة في خاطر الناس ديال سيدي عثمان، ديال عين عودة، ديال الرباط، ديال النجليز، طاليان، ميريكان، خاطر جا 5 سطات. انت شوفيها مولات السطات، شوفي كيفاش دايره البايله. يلا تحيه وشهيه طيبه.